لا تقل أبدا إن الحياة خالية من الجمال. لا تنقم على الحجارة لأنها تحظى بعمر لا يبليه الزمان، ولا تذهب نفسك حسرات لخلود المرمر، ولا تحسد قطرة المياه البلورية المتجمدة لأنها تتدلى خالدة من شجرة الزمن، ولا تحقد أبدا على شخص لمجرد أنه يحظى بحزن نبيل يماثل حزن سباتك. لكن اهبط إلى الأعماق أكثر، اهبط إلى الأغوار أكثر، اهبط إلى حيث رحم الأرض، إلى حيث تضرب أشجار السرو بجذورها الممتدة في أحشاء الأرض، وامكث هناك حتى يلفك المساء بغلالة من سكونه وصمته، وحتى يطوي نجمته التي يحرص على إبقائها داخل مخبئه الرطب. ثم مزق بعدها خيوط العنكبوت التي تلتف حولك، وانهض، انهض مرتكزا على عظام تغمرها أنغام الموسيقى. ولو وجدت ظلك وارفا فدعه يغطيك كما يغطيك، لكن لا تنسى ولا تضحك ساخرا، ولا تقل أبدا إن الحياة خالية من الجمال.